السلام عليكم، مرحبا بكم في المطبخ الصحي مع نعيمه. اليوم غادي نقدموا الصابلي ديال الناس اللي عندهم لا مالادي سيلياك، اللي عندهم الحساسيه ديال الجلوتين ديال الجلوتين. الصابلي ديالنا هو انا زينته بطرق مختلفه، بجلجلان، بالفيرميسيل ديال الحلوى، بنجيمات، وبالكوك، وبالفيرميسيل ديال الشوكولاط. نبداو على بركه الله. عندنا 500 غرام ديال الطحين الذره، طحنتها، غسلناها وشمشناها وطحناها، نقيناها طبعا وطحناها. انا كنطحنها في واحد الماكينه عندي ديال الضو، غادي نوريها لكم من بعد. عندي 250 غرام ديال الزبده، ماشي مارغرين. عندي نسلي للتزيين، 2 معالق صغار ديال القرفه، 2 معالق صغار ديال النافع مطحون طبعا، 2 معالق صغار ديال حبه حلاوه، ورشه ملح، و3 ديال البيضات، و250 غرام ديال الجلجلان للتزيين، نص كاس ديال الزهر، كاس ديال الجلجلان مطحون منقي ومطحون ومغربل، كاس ديال الزيت، كاس سنيده، وكاس ديال الحليب. دابا غادي نوريكم الماكينه اللي فاش كنطحن انا الذره ديالي. نوريكم بعد الماكينه هي الاولى فاش كنطحن الذره ديالي، وموجوده في الاسواق هاد الماكينه. واللي ما عندوش امكانيات يشري داك الذره، داك الطحانه الرحال القديمه، موجودين في العربيات. هذه كطحن كميه كبيره، وفيها الصغيره وفيها الكبيره، الماكن كاين الصغار والكبار. هذه في الحقيقه اسلم وافيد لوليداتنا باش يكونوا في صحه جيده. نبداو على بركه الله. ناخذ الزبده 250 غرام، سنيده، نخدموهم مزيان. ما خصناش نحرموا وليداتنا حتى من حاجه، ما يحسوش بنقص. نضيفو داك رشيشه ديال الملحه، شويه الملحه باش الحليوه ديالنا كتجي بنينه. ناخذ البيض ديالنا مغسول بحال دائما، ونخدمو. اللي بغى يخدم هاد السوائل في الاول في مولينكس يخدمو في مولينكس، يسهل عليه. انا كيعجبني نخدم بيديا. نضيفو الزيت، دائما كنخدمو بيدينا. الحليب، اللي بغى يدير غير نصف المقادير بامكانه يدير نصف المقادير. نص كاس ديال الزهر، كاس ديال الجلجلان مطحون ومغربل، ما كنحمروهش لانه ديجا مازال يطيب في الفران مع الحلوى. 2 معالق صغار ديال القرفه، 2 معالق صغار ديال حبه حلاوه، و2 معالق صغار ديال النافع. الجلجلان ديالنا للتزيين مع نستلي. وكنجمعوا العجينه ديالنا بداك الطحين. انا قلت لكم 700 غرام ديال الطحين، هي اللي جمعات لي داك المقادير اللي عندي. غادي نجمع الحلوى ديالي وغادي نقسمها على 3 ديال الكرات. واللي بغات تخليها تعجنها هاد النهار وتخليها حتى الصباح في الثلاجه، كتصبح احسن، غتخدموا بها احسن، غادي تجيكم سهله للخدمه. انا غادي نوريكم هي شويه، غادي نخدم شي حاجه والاخرى غنخليها حتى نكمل. الطحين نرشوه لينا، ضروري تساعدي بالطحين. الذره راه صعيبه باش تصايبوا بها، راه صعيبه شويه. المهم اي تماره تهون في وجه وليداتنا باش نفرحوهم. تلقوها
ونخدموها بهاد المراشم اللي عندنا، بهاد الطوابع اللي عندنا، وكل وحده حسب الاستطاعه ديالها. ما كانش واخا هي بكاس ديرها على شكل هلال، على شكل دائره ولا نصف دائره. وهاد الشكيلات كيبقى لداكشي اللي كيبغيو وليداتكم واللي كيفضلوه. غادي نديرها في اللاطه وندخلها الفران على درجه حراره 180 درجه، حراره معتدله. ها هي الحلوه ديالنا، غادي ندخلوها دابا الفران على درجه حراره 180. ومني غطيب غادي نزينوها بالطريقه اللي وريتكم. هاي الحلوه ديالنا. ما تنساوش ديروا اعجاب وتضغطوا على زر الاشتراك باش يوصلكم كل جديد. ها هي بصحه والراحه، نفرحوا وليداتنا. التزيين كتبقى الطريقه اللي كيفضلوها وليداتكم، اللي كيبغيوها وليداتكم. وكل سيده راها فنانه في مطبخها. بصحتكم وراحتكم.